عليك نغني يا مشكاة. عسلامة عسلامة. اليوم كما تشوفوا طيبت راس علوش في الفور. هذا راس العلوش متاع العيد الكبير، ان شاء الله كل عام انتم حيين بألف خير. هذا عملته فورته شوية وحطيته في الفور من بعد، وفما عدة طرق راهو باش طيبوا بها راس العلوش. هذه ابن طريقة انا تعجبني، خاطر يجي شايح ويجي بنين وهابط زبدة، وان شاء الله طيبوه وان شاء الله يعجبكم. وتوا ندخلوا ونشوفوا المقادير وطريقة التحضير. هذا هو راس العلوش متاعي كما تشوفوا مشوشط، شوشطته. هذا العلوش العيد، قصيته على 4 قطع، 5 قطع بلوتو، حش عينيكم، 5 قطع. هذا الفك، وهذا الجنب وين العينين الفوق الراس 2 قطع، وهذا وين الخشم واللسان خاطر راس كبير. دونك توا انا باش نسلخو، خاطر كان جيت باش نعمل هرقمه نخليه بالجلده نتاعو، اما انا باش نعملو في الفور. دونك نجي للجلده هذه نحيها نطبعها بشويه كما تشوفوا، نسلخو هيك الجلده. والا كان باش تشريوه حاضر قولوا للجزار يعطيكم يسلخه لكم هو كهو. ومن بعد باش نفورو ديجا حطيت انا المقفول على الغاز، الماء يغلي على الغاز كما تشوفوا هكاك نسلخو هاك شي ما فيه. كان باش تعملوا هرقمه خليوه هذاك، اغسلوه بالقدا ما خليوه الجلده تبنى. دونك نسلخوا الكل ومن بعد نرجع لكم. سلخت الكل كما تشوفوا. هذه الجلده برشا جلده ما شاء الله، هذيك اللي يحب من بعد ينجم يطيب بها هرقمه تبنن راهي بالقدا، تغسلوها بالقدا بالماء السخون وطيبوا بها الهرقمه. هذا هو الراس سلخته كما تشوفوا هاكا الفك. هذا بقعه العينين هاكا، تلقى المخ من هنا هاكا المخ، تنجموا تنحيوه المخ تعملوا بيه عجه بالمخ والا تخليوه. هذه هاي شده صحيح. دونك توا باش نغسلو مليح مليح ومن بعد نحطو في الكسكاس يتفور على القليله، نصيف ساعه وانا باش نطيبو في الفور. هذا هو الراس متاعي. توا باش نغسلو مليح مليح ومن بعد نحطو يتفور. توا باش نحطو يتفور، باش نفوحو التفويحه الاولى هذيا اللي باش يتفور بها. شنو عندنا شويه زيت زيتونه، عندنا مغرفه صغيره ملح، مغرفه نتاع قهوه هذيك، شطر مغرفه فلفل اكحل، شطر مغرفه كركم، مغرفه صغيره زعتر وكليل، مغرفه صغيره زعتر وكليل شايحين هذوكم ومهروشين، وعندي شويه كليل من الجنينه. هذايا باش نحطو اللوطه في الكسكاس. نبدا توا باش نحط شويه زيت زيتونه هكاكا 5 سنتيلتر، نحط الملح، الفلفل اكحل، الكركم، الزعتر والكليل، نخلطهم مليح مليح. وتوا باش ندهن بهم الراس اللي باش نفورو. ونحط الكليل في الكسكاس من اللوطه كيما هكا، هذاك يعطيه بنه مع البخار يرجع عليه ويعطيه بنه. هذه طريقه معناها فيها تستغرق شويه وقت، نجموا تصمتوه شويه العلوش، اما انا ديما نفضل نفورو خير باش تمشيش قوته الكل ما يبقى فيه شيء هكاكا كي تصمت. توا نبدا نفوح بسم الله. هذاك المخ ردوا بالكم عليه المخ
بسم الله. نحطو توا ندورو هكا ونفوحو من الفوق. جيب الاخر كيف كما قلت لكم تنجموا ما تعملوهش الكل، تعملوا بارتي هكاكا في الفور وبارتي تعملوها هرقمه. نبدا الساعه ديما البارتي اللوطانيه هذيا. نحطها من فوق. نبدا باللوطه هذيا. نحطها انت تداويني يا خليلة وشوي على يدك نلقاه. عليك نغني يا مشكاية، عليك نغني. هذاك هو حطيته توا في الكاسكاس. نزيد نحط عليه هريشات كيما هكا كليل، والماء يغلي باش نفورو هكاكا نصيف ساعة حتى قريب اللحم يطيب شوية. هذا هو باش نهزو توا نحطو على المقفول. هذا هو المقفول ديجا الماء يغلي باش نحط عليه الكسكاس نتاعي ونغطيه ونخليه هكاكا على الاقل يتفور نص ساعه. توا مادام تفور الراس باش نعمل البطاطا باش نفوحها. الراس نتاعي باش نعمل معاه بطاطا في الفور. دونك خديت كعبتين بطاطا كبار باش نفوحهم شويه كركم، هذاك اقل من ثلث نتاع مغرفه صغيره. مغرفه صغيره مش مليانه بابريكا فلفل زينه، شطر مغرفه فلفل اكحل، ومغرفه كليلو زعتر. هذاك كليلو زعتر مهروش وشويه زيت. هذا باش نفوح البطاطا. تو باش نقشر البطاطا وباش نقصها كبيره شويه. قشرت البطاطا كما تشوفوا. تو باش نقصها. بسم الله. عندي هذه هاك اللي تقص البطاطا مشرفه، قص على 2 ومن بعد حبها كبيره دونك هكاكا تجي بطاطا كبيره شويه. قص الكعبه الثانيه ما شاء الله كبيره. يا مشكاية قدك سرور يا بحلام، زعما يأثر فيكم غاية وتفهم كعبة واش معناه. بسم الله. نحط شويه زيت زيتونه هكاكا 5 سنتيلتر هكاكا. شطر مغرفه صغيره ملح قبيله يظهرلي ما قلت لكمش عليها. شويه كركم، شويه فلفل اكحل مش برشا، بابريكا فلفل زينه، شويه زعتر وكليل. هذه هي الفاح نتاع البطاطا باش نفوحها بالقدا. خليها شويه مادام تطابلي الراس مفور، مادام قريب يطيب معناها. خلطها بالقدا خليها شويه في الفاح ونمشي نشوف الراس نتاعي اللي فور. توا عنده بريسك 30 دقيقه باش نمشي نشوفه. هذا هو الكسكاس نتاعنا.
هذا الراس هكا، الراس قاعد يفور باش نطفي عليه توا، ونمشي نعمل له الخلطه نتاع الفاح نتاعو تاع المره الثانيه باش ندخل بها الفور. وتوا زاده باش نحل الفور على 180 درجه ونخليه يسخن مادام انا فوحت راس العلوش. الماغيناد نتاع المره الثانيه هي افوح من نتاع المره الاولى اللي في الكسكاس اللي بالبخار. دونك شنو الفحات اللي يلزمنا المره هذه؟ شويه ملح اقل من شطر مغرفه، خاطر ديجا ملحناه احنا من الاول شويه بركه ملح، ردوا بالكم من الملح. عندنا مغرفه صغيره ناقصه كيف فلفل زينه، عندنا شويه فلفل اكحل اقل من شطر مغرفه، شويه كركب كيف اقل من شطر مغرفه صغيره كليل وزعتر هذوكم مرحيين مهروشين مش مرحيين، مغرفه صغيره هريسه عربي، سنتين ثوم، شويه زيت زيتونه ولا زيت اللي تحبوا تطيبوا به نتوما. ومن بعد باش نعمل عصره قارص. باش ناخذ توا هذيك الصحفه اللي خلطت فيها قبيله، نحط فيها الزيت بسم الله 5 سنتيلترات هكاكا زيت، نحط شويه الملح، فلفل زينه، فلفل اكحل، كركب. هو راهو راس علوش ما يلزموش برشا فحات، هذاك هو فحاته. زدنا شويه سنتين ثوم على خاطر الراس يحب الثوم. هذيك الهريسه وباش نعصر لها سنتين ثوم، خلطهم بالكدا. باش نزيد ناخذ من الكليل متاعي شويه هكا عودته نحي هذوما، خاطر حطيت انا ديجا المهروش الشايح، نحط شويه فخي. هذا فخي هو ديجا راهو تفور في الكليل، ريحته مطعمه الكل كليل. ونعمل توا عصيره قارص، خلط مليح. هذه الماغيناد نتاعي الثانيه، هذه فيها كيما قلت لكم اكثر فاح باش ندخلو للفور. يعمل هكاكا نصيف ساعه ومعاه البطاطا. الماغيناد المره هذه تجي خاطره شويه، هذيك الكونسيستانس نتاعها. حطيتو الراس هاكا خرجته من الكسكاس، هاو كيفاش كان في الكسكاس غاديكا، وحطيته في طبق اللي باش يمشي للفور. داك الطبق حطيت فيه بابي كويسون ورق الزبده. وتوا باش نفوحو، هو ديجا راهو فاوح، باش نوريكم كيفاش بريسك طايبه هاكا، معناها هاكا فرشيته تدخل وهاكا. باش نزيدو نصيف ساعه في الفور يتحمر بالكدا. هذا الفاح باش نفوحو بسم الله. حمروا من الفوق ومن اللوطه راهو. هاكا المخ كما تشوفوه شادد بقعته، هاو المخ اللي توا نحط فيه نحط له في الفاح.
خدوا بالكم عليه كي تقلبوا. بسم الله. كيف منا ومنا فوحوا. رحتوا الكل باش نزيد شويه ماء للصحفه هذيا ونحطوا شويه بركه ماء. كما تشوفوا شويه بركه هذاك شللت بيه الصحفه، وباش نحطوا شويه بركه الماء مش برشا. توا باش نحط البطاطا. تطيب معاه وهذا لفاح متاع البطاطا نكمل نحطه. وتوا نهز ونحط في الفور الكل، نخليها على 180 درجة 30 دقيقة هكاكا. خرجتهم بعد 20 دقيقة باش نقلبهم. نقلب البطاطا باش تطيب بالكدا. الفريسك طابت راهو. خلي تتبشمط بالكدا. رجعهم توا 10 دقائق اخرين. خرجتوا الراس من الفور كما تشوفوا. شوفوا البطاطا كيفاش تجي محمره، تجي بنينه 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 وفاوحه على الاخر. توا باش نحط في الصحن ونسربي. بسم الله. نحط هذه زاده. هذا هو الصحن. ما ننساوش رشة بصل ني ورشة معدنوس، متنساوهمش هذوكم. بنين بنين على الاخر. هو شوفوا طايب زبدة كما تشوفوا ها، طايب زبدة. وما ننساوش زاده القارص. هذا هو صحننا لليوم، وان شاء الله تاكلوا بالشفاء. هذه هي اكلتنا لليوم. فطورنا راس علوش. هذا الراس متاع العيد طيبته اليوم متاع العيد الكبير. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بألف خير. راس علوش في الفور
فما عدة طرق لتطيبه، وهذه هي الطريقة اللي تعجب عائلتي، وإن شاء الله تطيبوه وتاكلوا بالصحة. بسلامة. يا مشكاية قدك سرور يا محلاه زعما يأثر فيك ونايا وتفهم كار واش معناه.